العروة الوثقى. قال الله تعالى: وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الكرسي الذي أضافه الله تعالى لنفسه هو موضع قدميه تعالى. قال ابن عباس رضي الله عنهما: الكرسي موضع القدمين، والعرش لا يقدر قدره إلا الله تعالى. وفي قوله الكرسي موضع القدمين إثبات القدم لله تعالى، وهو لا يعني التمثيل أبدا، فهو كإثبات الوجه والعين، ليس مماثلا للخلق.